الحمد لله الذي لم يزل ولا يزال حيا قيوما عالما قديرا مدبرا سميعا بصيرا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أما بعد، فعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج يوم الفطر والأضحى إلى المصلى، وأول شيء يبدأ به الصلاة، ثم ينصرف فيقوم مقابل الناس والناس جلوس على صفوفهم، ويعظهم ويوصيهم ويأمرهم، وإن كان يريد أن يقطع بعضا قطعه أو يأمر بشيء أمر به ثم ينصرف. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وعن جابر رضي الله تعالى عنه عن جابر بن سمرة رضي الله تعالى عنه قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العيدين غير مرة ولا مرتين بغير أذان ولا إقامة. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وعن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال: خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر فقال: إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر، ومن فعل ذلك فقد أصاب سنتنا، ومن ذبح قبل أن نصلي فإنما هو شاة لحم أجله لأهله ليس من النسك في شيء. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: ضحى رسول الله صلى الله عليه وسلم بكبشين يقرنين أملحين موضوعين، فلما وجههما قال رأيت واضعا قدمه على صفاحهما ويقول: بسم الله الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وعن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: الأضحى يومان بعد يوم الأضحى. رواه مالك وقال: بلغني عن علي بن أبي طالب مثله. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم قد قال: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأحياهم عثمان، وأقواهم علي، وسيدا شباب أهل الجنة الحسن والحسين، وسيدة نساء أهل الجنة فاطمة، وسيد الشهداء حمزة رضوان الله تعالى عليهم وعن كل صحابته أجمعين. اللهم اغفر لعبادي وولدي مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم.
خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون